بعد الاجتماعات الماراثونية، الاتحاد الافريقي يخرج بالقرار الصائب، الا وهو الانسحاب من اي مباراة تعرضتي فيها لظلم تحكيمي، ولا شي واحد تعدى عليك، ولا شي واحد طلع لك الدم، بامكانك تخرج لل vestiaire اخويا تنجيو نرغبوك وترجع. راه ما تطبق عليك لا مادة 82 لا 83 لا 84، وانت غادي كتحسب حتى ل 10000، حتى مادة ما تطبق عليك. وهادشي اللي وقع في هاد العقوبات المضحكة اللي نزلت بها الكاف على السنغال وكذلك على المنتخب المغربي. 5 المباريات للمدرب السنغالي اللي كان غيسبب كارثة. ايه قال لك اسيدي لانه سلوك غير رياضي والاحترام، عدم احترام مبادئ اللاعب النظيف وكذا وتخربيق. 2 المباريات لشي لاعبين ديالهم، خلاص الفلوس ما تنساوهاش، داكشي تا بالتدقيق 100000 اورو، 200000 اورو، 300000 اورو. هاني 3 المباريات للصيباري. الصيباري اخويا كون زدتي غير شوية، كون خرجتينا حتى حنا لل vestiaire كون عطاوك 5، انت ما درتي والو ديتي 3. حكيمي كذلك 2 المباريات، وباش تيعجبوك 2 المباريات واحدة موقوفة التنفيذ، يعني داك الشيء مريقل القانون. خلاص لعلك تخمم الفلوس، شي الفلوس 100000 اورو، 200000 اورو، 300000 اورو، هذاك الشيء بالتدقيق، ما ديولكش ديالك، رزقك تحطو كامل. شي حنايا تيركزوا غير على العقوبات ديال الجيب، اما العقوبات اللي خصهم قوانين وكذا وهكا واللعيبات وكذا ما كاينش. داكشي الجيب كيركزوا عليها مزيان. الجامعة الملكية ترفض الطعن ديال المادة 82 83 ديال خرق المنتخب السنغالي لقوانين كرة القدم، ومشى لل vestiaire كذا، قال لك هادشي ما كاينش، هادشي ما وقعش، هادشي ما كاينش. شفتوا نتوما شي واحد راه كانوا لاعبين في ال vestiaire، راه المنتخب المغربي اللي انسحب ومشى لل terrain. التخربيق. الكرة الافريقية إنا لله وإنا إليه راجعون. بالنسبة لي أنا كروة حمراء. سد أخويا.